prix ديال العروسة avec son mari. Alors le couple كان candidat pour le titre. Alors il y avait 7 couples في compétition. Bon, مزيان مبروك. ولكن vu leur niveau le niveau de son mari qui est une culture moyenne وشافوا les candidats qu'il y en a des candidats sérieux. Alors ils étaient loin de remporter le prix. Alors, parce qu'il y avait des candidats, il y avait là, 2 ingénieurs d'État, وكان واحد le couple من خريبكا تبارك الله عليهم. Alors, خصهم un moyen pour remporter le prix. Rahma, ma fille, je la connais. Rahma, elle ne perd jamais. S'il ne gagne pas, elle apprend. Alors, il a cherché un moyen de filouterie et de vacherie pour remporter le prix. Il a choisi le dos de son père. Son père, le dos de son père, qui est d'ailleurs le dos est faible avec l'âge et tout, il a choisi. Alors, pour attirer la sympathie de tout le monde, et même de sa femme, il a commencé à tirer sur son père. Mon père, il m'a délaissé, il m'a abandonné. كنت في السطح انا وماما وهي اللي قرطني هي اللي خدمت عليا وي faisait le ménage pour subvenir aux besoins de ceci cela en train de pleurer et faire comme ça. Les gens ils ont pleuré avec elle tellement des larmes ils vont faire un lac de larmes qui couvrirait Casa et Kinitra avec le lac. Alors franchement je connais sa femme, c'est une femme très honnête, elle est versée dans le cinéma, dans la communication. Il a succombé à ce monstrueux mensonge. Il a commencé, elle aussi, il a pleuré. Alors il a gagné la sympathie de tout le monde. À son père, il a laissé, il a délaissé, il a ستاح وين كاين السطاح ولا كاين السطاح ملي ماما سمحت فيها عطاتها لي بالعدول خديت لاكارد صافي الله يعاوننا ويعاونها ولكن رحمه كانت عندها هي الفونت كوميرس عاود يفولي لا ريكوبيري انا ديت بنتي صافي عندي الورقه د العدول ها هي ها باش ديتها alors pour la récupérer je ne sais pas comment مشات l'école فواحد النهار قالت لي بابا بغيت نتوحش ماما نشوفها ان ويكند قلت لها يا مزيان طيب يا بنتي جو تونكوراج افوار ماما داتها نهار الحد ملي بغيت نجيبها قالت لي والو انا جو ريست افيك ماما يعني بغات تجلس مع في السطح ديالو سي سا فين بغات تجلس معاه في السطح السطح ما هي دابا حنا تفكينا انا والمراه ديت بنتي انت دابا وقتاش طلقتي في 2000 2000 اييه فين كانوا ساكنين ديك الساعات كانوا ساكنين معايا حتى وفاو هذاك ومشات كرات جو نو سي با وصافي انا ملي دات الحوايج دات ليسونسيال ينا ريان ليسي انا ملي شفت الحاله د بنتي هذاك جي لي ريكوبيري وكريت لهم اون بوتيت ميزون حدا ليكول فين كتقرا حدا الزهور في بير رامي حدا اسواق السلام 900 درهم سكنوا فيها شيامات ما عرفت انا مع مولا الدار جرات عليها جو نو سي با بوركوا شنو شافت فيها الله اعلم عاود مشيت كريت لهم وحده ب 1150 بليس لو ليليكتريسيتي اي لو باني من اسواق السلام بور لو موا بقينا هكذاك عندي بنتي جو دوا لا بروتيجي و سيرتو il avait l'âge critique ديال لا puberté et de l'adolescence surtout pour une fille c'est très dangereux هاد la période. Alors بقينا هكذاك sa maman s'est mariée mais mariée à mon insu ما عرفتش بان سي ماريي كانت كتجي باش دير فلوس اللوايي واحد النهار وانا جي كونستاتي كو لا فام ايت انسانت قلت لها كيفاش تي اونسان قالت لي راه نجوج قلت لها وين مجوجه ونسكن الراجل ونخلص لك اللوايي سيري الله يعاوننا ويعاونك
هي هذيك مشات، جو نو باي با بلو لو لوي. دوزنا هنا، البنت كتقرا مزيان، دوزت الترون كومان في عبد الملك السعدي، خرجتها من البريفي، جو توني اسكي باس الباك في البوبليك. من بعد دات برومي بارتي والتيرمينال دارتو في ليسي تكنيك، دات الباك ديالها في هذا، طلعت للجامعه، جيتي من 2012 2013. الوغ ديك الساعه قلت الحمد لله، البنت وصلات وقفت على رجلها. اونتر طون المرات لو دوزيام ماري طلقها، قبل ما يطلقها قال لها بنتي انا ما باك في الحياه ما يمكنليش نخدم عليك. رجعات عندي للدار، عاود مشات على محل، الى باسي سون باك. الراجل طلقها، بقات هي وياها تزيرات، لا بريكاريتي نون ريان مون جو سي. البنت في الجامعه دفعتها لو مارشي دو لومبلوا، خرجت مشات خدمت ان بروفيل كي لوي كونفيان كي نو كونفيان با، مشات هذاك السونتر دابيل. من بعد السونتر دابيل هي هذيك جو سي با، انا ما تبعت والو، ما عرفت حتى كيفاش كومون إلا في لا كونيسونس دو سون ماري، امتى تزوجو، حتى كنشوف انا داك الشيء بحال الناس في اليوتيوب وفي هذاك. هي هذيك سمعت تزوجت، الناس كيقولوا لي انا ما جو سوي با ان اكرو ديال التليفون. قالوا لي واش بنتك لاجي، وخوتي ثاني شافوا داك الشيء. قلت لهم اودي الحمد لله ملي تزوجت سي بون، جامي انا ما عرفتش متى فين نعرسو. وصل لي الخبر، ولكن امتى دابا حتى لاله العروسه ما عندي خبر، تا عيطوا لي في التليفون قالوا لي راه بنتك كدوز في لاله العروسه. الوغ قلت بون سي بيان، ما نشوف هاد لاله العروسه. الوغ اسو مومون لا هو كان الشعره ديال معاويه قطعاتها كنشوفوش. قالت لاله العروسه ستسقط ورقه توت. الوغ لاله العروسه كيما كوم جافي دي خاصها تاخد لو بري، خاصها تاخدو. كومون راه لا ظهر بابا ما يسواش، الا في اون كوميدي كي فوري بالير موليير و شكسبير، ديك لا كوميدي اللي دارت. ودابا الا كانت هذا الاذاعه هو التوضيح باش الناس يعرفوا. هذاك، ولا كانت دابا الاذاعه ترد هذاك، غادي تشوفوا في الفينال لو كوبل ديال خوريبكا، قال ديك البنت اللي دايور عندها ليلوكونس تري كوراجوز، قالت لهم اودي اللهم هي راهم محتاجين. هذه في ليكول، واحد ليكول قبل ما نديها هذاك، هذا الريغلمون ديال الامور شوف مزيان، اكتوبر نوفمبر ديسمبر حتى نهار شتيهم. هذه فاكتور سي او 3، الا بغيتي تجيب لي فاكتور سي او 3 ها هما هذه فاكتور سي او 4 سي او 5، هذه فاكتور داخل سي او 6 7 9، حتى وصلتني لا دياماني فوندامونتال قبل ما تمشي ليسي عبد الملك. هذا انيفرسير فين كنت كنديرو في ماكدونالد. سكننا في السطح وتخلى عليا وسمح فيا وماما هي اللي خدمت بكم اون بون وكذا وكذا، وسيروا. ذاك النهار ربي معايا، جالي طومبي دو كريس كاردياك، ربي معايا. يعني وقع لك من بعد هادشي اللي سمعتي، وقع لك يعني بيان سور دابا عشت واحد الحاله واه جي دي ماليز دابا في هاد الكورونا ما كاينش ان كارديولوج ولا هذاك. جات في واحد لاج و مون سيستيم ايمونيتير هنا بليس كيلي افيك لاج. ما عندي حتى شي رساله ما نعطيك البنت جو لا كوني بلو اي جو لا كوني. البنت امتى غادي نشوفها؟ امتى غادي نشوف البنت؟ دابا في الدنيا
ما عمري نشوفها. غنشوفها غدا امام الله، ملي نكونوا بجوج امام الله. عاد غادي ناخذ حقي، الحق ديال الدنيا سمحت فيه، ولكن غدا امام الله غادي ناخذ حقي، لان ربي عالم عليا، ربي شاهد. كنخدم الليل والنهار ونتعب ونجد وسامح في راسي باش نكبر داك البنز. انا ما عندي ما رساله نعطيها، ما نهضر معاها. سوماري دوز لي، سوماري لي ان بو فو، دوز لي لا هيا ملي نعطيك تقراه. Il t'aime beaucoup, il te fait ceci, cela, là c'est Mohamed, il t'aime beaucoup, c'est grâce à toi qu'il a fait des études, c'est une intellectuel, il est ويتيخربق. Un français approximatif. على داك الشيء داروا هذا لان ما كانوش يوصل، ما يوصلوش حتى لا فينال اي انكور موان دو لومبورتي. هذا النيفو تخي فابل. انا كنت عاطيه عندك لي زانجينيور هذوك تبارك الله ما شاء الله. الوغ سي سا سي il a utilisé هاد لا روز، هاد موليير اللي كتب طرتوف هي إلا ديباسي بلي طرتوفري ديالو، إلا ديباسي. شتي نيكولا ماكيافيل راه إلا شافها راه يحني تحت رجلها، إلا ديباسي حراميات. D'accord. Tu as mis la tête de ton père dans une balance. La tête de ton père et le prix ديال العروسة. يعني رغم هذا الباطل اللي حطات عليك ورغم هذا البهتان ورغم هما باش قلت لا ابدا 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 ما نسمحش ابدا. ودايور واخا نسمح انا ربي ما يسمحش، انا ما نسمحش وما نشوفهاش في الدنيا، ما نشوفهاش. عرفنا شكون السبق، ولكن غدا يوم الله